البنات، مساء النور. انا عاودت لقيت خواتاتي بغيت نطلع لكم الفيديو اللي قلت لكم رحت الطبيب فوتو كاع. ايا راني ريحت شوية، شربت كاس تاع لاتاي، posé ت شوية، قلت ن partager مع خواتاتي الحشا. بناتي قالوا ماما درينا شوية رشته، قلت لهم حتى انا ماش باغي هذاك القلي وقعدي واقفة في المرميطه. صاي الشيرات، هيا بسم الله، صلوا على النبي، صلوا على الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام وعليه افضل الصلاة والسلام. صاي البنات، المهم غدا الكيكوطه، بسم الله ندير لكم شوية زيت هنا، تبعوا معايا. الرشته malgré من العجائن بصح تجي ما شاء الله، يعني كما حنا نقولوا ماشي ما تضرش l'estomac. بسم الله البنات، نديرو toujours داك الفخيط تاع الدجاج، ها ولا بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين الى يوم الدين. نزيدو شوية للغاز. كي راكم نتوما البنات، قلت لكم قبيلة، هضرت معكم في الفيديو اللي قصته قبيلة، قلت لكم تهلاو في ولادكم. المشتا وكي رحت فوت الطبيبة قالت لي راهي la grippe، راهي سنة دايرة حاله. والعشبه نسيتكم البنات، العشبه الاساسية، انايا من داك عندي المحتوى تاع الاعشاب ونخدم في les épices في ال domaine تاع الاعشاب. نقول لكم الحاجة الوحيدة اللي تستعملوها بزاف، كاين المريميه. المريميه ديروها fusion ولا تطبخوها في الماء وتشربوها، زعما تكثروش، تشربوا قد كاس تاع الشاي خاطر في النهار. وديروا اللويزه، اللويزه اللي تطبخوها وتشربوها، بصح المريميه احسن. المريميه تطبخوها وتشربوها وتزيدوا تمضمضوا بها فمكم، تمضمضوا بها فمكم. صافي ديروا البنات، الاخر الموقوع تاع المريميه كتطبخوها في الماء، ديروا في فمكم، تمضمضوا به غاية فمكم حكم، وتقيسوا الماء ثلاث خطرات، ثلاث خطرات في خطره، ثلاث خطرات في النهار. صاي شيرات، انا هذه غير معلومة بغيت نوصلها لخواتاتي. المريميه عقلوا عليها. هيا نعاودو نولوا الوصفة تاعنا الشيرات. درت لكم، قلت درت البوليسي، درت لكم la grippe راهي شوية خطره عليا اليوم. هاي الرشته ولا ها الشيرات، الرشته تكون partagé ها معكم، دايرتها في الفريغو، دايرتها في ال congélateur، خليها تذوب شوية ونفورها. المهم البنات، درت هنا قلت لكم دجاج تاعنا، ونديرو بسم الله، بسم الله يا ربي. هنا راني رابي في حبه طوماطيس ونص حبه تاع بصله، حبه بصله كبيرة كنت على خطرتين، درت نص حبه. صاي نعاودو نزيدو الغاز باش نقلي. ها صاي شيرات، وندير les épices. ها درت سكنجبير والحرور والكركم وكيري دجاج. هاد كيري دجاج ما شاء الله، يعني طيبي به كل شيء، خاطرش ما فيش كيما نقولوا حنا قاصح. وديري تاني بسم الله حمص، ها هي كل شيء عشوائي. وديري زوج حبات courgettes، حبه لفت وحبه زروديه والكرافس، اكدي على الكرافس بسم الله. هاي صلوا على النبي البنات. ونديروا شوية ملح، شفتوا شيرات الكحه. المهم نديروا ثاني شوية ملح. هيا واليوم الله غالب ما نقيناش كاع الكوزينة، ضليت في الطبيب، ضليت عند الطبيب انا ولدي، رحنا فوتنا في رحبه، البنات يقراو والكوزينه شوفوا كي تصبح نفس القصة. قلت لكم النهار قصير الله غالب. هذه هي الشيرات. هاي صاي البنات، نقلي وري لهم الكيكوط. دوك نشعل على القدرة تاعي هايلة، ولا القدرة نشعل عليها باش نفور يا والناس كاع هي مرضى الشيرات، يا دف ولادكم. قالت انا الطبيبة من هضرت معايا قالت لي شوفي مدام، قالت لي الا قعدتوا من البداية تاع الشتاء تستهزئوا برواحكم وتبدلوا وتعروا رواحكم وتقعدوا غير تشربوا في الماء بارد وليموناد باردة، قالت لي غادي تدور غير على رواحكم. قالت لي نتوما مضرورين، يعني تفوتي ما تفوتش، المناعة تهود تهود. قالت لي استحفظوا على روحكم من الضربة الاولى تاع الشتاء. هيا والحمد لله الله المستعان. والبارح في يومين الحال حما، قلعنا كاع قشنا تاع الشتا تاع deux saisons اللي كنا لابسينه ولبسنا غير التريكوت الخفاف. هيا هذيك هي المرة تاعنا ولدي. هيا شيرات دوري تشوفي معايا هنا. الناس هاي الرشته الاولى، انا بسم الله الرشه غير بالزيت، نكون نوريكم. بسم الله الرشه غير بالزيت. راهي شوية congelée، غادي نخليها شوية تطلق غير هاك بالزيت صافي، ومن بعدها ان شاء الله نفورها. والمرقه البنات c'est bon، دروكا راهي واجد، راهي وجدتها باذن الله. صافي، غادي نقص لها الغاز ونخليها تتقلى. هذه هي، ها خليها كيما هكا تقلى باذن الله، ومن بعد نوري لخواتاتي ان شاء الله الحشا وجد. هيا السلام عليكم الشيرات.